اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح قلوبنا، أصلح بيوتنا، أصلح أحوالنا، اللهم أصلح أولادنا، اللهم ارزقهم حبك وحب من أحبك وحب العمل الصالح الذي يقربهم إلى حبك. اللهم اشدد أزرهم، يسر أمرهم، اغفر ذنوبهم، حصن فروجهم، آت نفوسهم تقواها.